اريد اقرا شنو اقرا له، الشدور ببالي وبباله. شخص ملهم ركب راسي وقلب بصوت غناله. استعين بصاحب الغالي رسالة ومني وداله. قال له الغالي متبهذل رخص لك وانت تغلاله. ازدز لي؟ قال له ما اعرف. وضعك؟ قال له مواله. قرالي؟ قال له ما يجوز، يريدك انت تقراله. قراله قال له ما قال له، وقال له اليوم ارد له. اكتب اقرا واسمعني ودزك انت وصل له. كتب ظل يقرا ظل صافن ظل بحاله من حاله. قال له يخبل يجنن علي مفصل افصاله. غرام الاول الاخر عشق ماله وصرت ماله. اطلسم روحه مو بيده اوشم طلسم بباله. هاي الماركة تموت اصلا مبين افعاله. يا بعد امه ومحنتها يا بعد الخوله والخاله. اكتب شكتب اكتب شكتب اكتب هذا اللي قريته وارجع زيد اقواله. قل له الغالي متبهذل رخص لك وانت تغلاله. الله. نعم.